بسم الله الرحمن الرحيم. هنلخص سكشنين البايو في فيديو صغير. يعني نتمنى ان شاء الله يلخص كتير، بس برضو المهم قوي انك تقرا الفايلز اللي اتعملت. بسم الله الرحمن الرحيم. ده بقى اول واحد بيتكلم عن الجاستريك سكريشن. الجاستريك سكريشن او الجاستريك جوز. الجاستريك جوز الحاجه العصاره اللي بتفرزها المعده. اول حاجه اعرف عنها شويه معلومات جنرال. اعرف عن السكريشن ده شويه معلومات جنرال. اول حاجه طبيعته هو ايه؟ كلير ووتري كولرلس. البي اتش بتاعه واحد ده يعني هايلي اسيدك. ده الوحيد اللي في جسمنا اصلا اللي كده، وبالتالي علشان دي اغرب صفه هي دي اللي هنكمل عليها بقيه السكشن كله. السبيسيفيك جرافيتي بتاعته ما بين 1.006 1.09. الرقمين اللي عكس بعض دول 6 و9 واحطهم جنب بعض، احطهم قبلهم 2 زيرو. بيتعمل منه كميه قد ايه بير داي؟ 2 ل 3 لتر. السيلز اللي بتشارك في انها تعمله عندي 3 سيلز بتدخل انها تعمل لي السكريشن ده: بارايتال سيلز، تشيف سيلز، ميوكس سكريتنج سيلز. الكونتنتس او البارايتال سيلز بتعمل لي الاتش سي ال. التشيف سيلز دي بتعمل لي الانزيمز. ما هي الجاستريك جوز دي مش اسيديتي بس، هي اغرب صفه فيه هي الاسيديتي او الحاجات اللي عامله لي الاسيديتي، بس هو اصلا هو الجوز المفروض مسؤول عن الدايجيشن، ففي انزيمز، في ميوكس علشان يسهل يعمل لوبريكيشن. ميوكس سكريتنج سيلز هتعمل لي ميوكس طبعا. الكونتنتس بقى بتاعت السكريشن ده، السكريشن ده 99% منه ميه، 1% اللي فاضل ده الحاجات اللي دايبه جوه الميه دي. الحاجات اللي دايبه جوه الميه دي في منها اورجانيك، في منها انورجانيك. الاورجانيك حاجات بقى زي الانزيمز، الحاجات الاورجانيك عموما الانزيمز والميوسين. الاورجانيك حط الموليكيولز، اي حاجه بقى هتنفع معاك، كالسيوم، صوديوم، بوتاسيوم، مغنيسيوم، اي حاجه. طيب من وسط كل الصفات دي انا قلت اغرب حاجه هي الاسيديتي، لان هي دي اللي هنكمل عليها. البي اتش بتاعه الواحد اللي هو سو اسيدك كده. ايه بقى اسباب الاسيديتي دي؟ ده عندنا جديد، كوزز اوف اسيديتي. الاسيديتي دي اللي عاملها لي حاجتين. اول حاجه الاتش سي ال والاورجانيك اسيد. الاورجانيك اسيد عندي لاكتيك، مثلا حاجات زي اللاكتيك اسيد، الاسيتيك اسيد، دول احفظهم كده هما الاثنين، بس هما كميتهم مش كبيره قوي، مش مهمين كده، مش مهمين as such. ال HCl بقى هو نفسه هنقسمه لنوعين، عندي free HCl وعندي combined with protein. HCl ده يبقى combined with protein. الفري HCl ده مهم جدا بقى، هحط عنه صفه واحده هتهمني بعدين. الحاجه دي او ال HCl كونه ان هو free يعني عنده صفه ان هو rapidly reacting. يعني ايه؟ يعني من وسط كل الاسيدز دي لو انا حاطه حاجه بتتفاعل مع الاسيد، اول حاجه هتدخل في التفاعل، اول حاجه يعني تركن كله على جنب وهي تتفاعل الاول، هي اللي هتتصرف، هي دي الفري HCl. الباقيين كلهم راكنين على جنب لحد ما ده كله يخلص الاول، وبعد كده الباقيين يبتدوا يحسوا ان كان في رياكشن اصلا، سواء بقى الكومبايند والكومبايند او الاورجانيك. تمام؟ في نوت بس كنت عايزه ازودها هنا، ان انت عندك دلوقتي الاسيد ادي السوليوشن بتاعي، الاسيدك. في حاجات عامله لي الاسيديتي، يقول ان هم كذا حاجه، منهم واحد سريع وقلت هو ده اللي هي يعني، او هو ده اكتر حاجه هتهمني قوي، نعتبر ان هو ده. عايزه اقول لك ان انا لو شلت الفري HCl ده كله وفاضل، يعني هو بدل ما كان يعني انا كان عندي البي اتش واحد ده عامله لي كل دول، لو الفري HCl ده انا شلته من السوليوشن وبقيت بقى عندي فاضل الاثنين التانيين بس اللي هو الكومبايند والاورجانيك، ساعتها البي اتش بدل ما هيكون 1 هيبقى 3. تمام؟ يعني انت لو خلصت او لو شلت كل الفري HCl ده هيبقى البي اتش بتاعك 3، ودي خليها على جنب. طب لو انا شلت كل الاسيدز بقى اللي عندي، سواء HCl فري وكومبايند، سواء الاورجانيك كمان، لو شلتهم كلهم انا بقيت البي اتش بتاعي دلوقتي نيوترال. البي اتش النيوترال بتاعنا خليه معلش اعرفها ان هي 8، بلاش 7 اللي انت متعود عليها، عديها مشيها 8. تمام؟ طيب انا بقى دلوقتي اخر حاجه قلتها ان انا كان عندي حاجات سريعه وحاجات بطيئه. انا بقى على اساس كده هقسم الاسيديتي، الجاستريك اسيديتي، لنوعين بقى، ليها كمان تايبس اوف جاستريك اسيديتي. تايبس اوف جاستريك اسيديتي دي يعني بيننا وبين بعض التايب اللي هو السريع اللي احنا قلناه في الاول، دي الكلمه اللي بيننا وبين بعض السريعه، والاسيديتي بقى كلها العاديه كلهم. يعني الاسيديتي السريعه بتاعتي اللي هي بيمثلها الفري HCl، وبالتالي سموا الاسيديتي دي الطيب ده من الاسيديتي فري اسيديتي. يبقى انا عندي فري اسيديتي، والاسيديتي الفعليه بقى او اللي هي الكليه يبقى التوتال اسيديتي.
مسؤول عنها مين؟ كلهم ال HCl بنوعين اللي هم بقى الفري والكومبايند، فري وكومبايند والاورجانيك اسيدز. تمام؟ طيب فري اسيديتي وتوتال اسيديتي. ماشي. طيب انا من وسط كل دول يهمني قوي الاسيديتي، ان انا اعرف الاسيديتي دي امتى نورمال امتى مش نورمال، العادي بتاعها كام، امتى زادت وامتى قلت. يبقى انا لازم اعمل للاسيديتي دي استيميشن، اعمل استيميشن للجاستريك اسيديتي. تمام؟ لا انا بعمل ايه؟ استيميشن للجاستريك اسيديتي دي هيتم بطريقه اسمها التايتريشن. طيب ببساطه كده سيبك من كل الكلام ده، انا عايزه بس اديك حاجه سريعه كده في الاول. يعني ايه تايتريشن اصلا؟ لو انت عندك سوليوشن كده، السوليوشن ده ميه ودايب فيه حاجات كتير، موليكيول كده، موليكيول تاني، موليكيولز كتير انا مش عارفهم، حاجات كتيره محطوطين تركيزات مختلفه وانا مش عارفهم كام. منهم واحد بقى يهمني ان انا عايز اعرفه. يعني مثلا عايز ادور على الاحمر ده، عايز اعرفه كام. هل دي حاجه ازاي اعرف اصطاد دول من وسط كل ده؟ يعني الحاجه دي ازاي اطلعها كده؟ عايزه حاجه تنقي لي دول بالذات من وسط كل الباقيين. الحاجه دي ممكن انقي كده بحاجه كيميكال. يعني ايه؟ يعني انا لو حاطط حاجه بتتفاعل مع ده بس، هتنقي لي ده بس من وسط كل سوليوشن وهتتفاعل معاه. طيب انا استفدت ايه من لما هي برضه تفاعلت معاه؟ مش التفاعل ده بيتم بمعادله. انا عندي مثلا لو مثلا انا مش بتكلم على الاسيديتي خالص دلوقتي، تمام؟ بس انا هضرب مثل باول رياكشن جه في بالي NaOH مع HCl مثلا. الرياكشن كده لو كامل بقى للاخر، المهم ان انا المعادله دي بتبقى موزونه، ببقى عارف ان الموليكيول من هنا مع موليكيول من هنا، ببقى عارف يعني ببقى عارف الموليكيول هنا بيبقى قصاد كل موليكيول من دول دخل في الرياكشن بيبقى قصاده موليكيول واحد. يبقى انا لو دخلت لو دخلت مثلا، لو الحاجه اللي انا مدخلاها دي عارفه هي قد ايه، لو انا مدخله وعارفه انا مدخله قد ايه، يبقى كاني بالظبط عرفت الماده اللي انا بدور عليها دي قد ايه. خد بالك كمان ان الماده اللي انا ببقى بحطها دي ببقى عارفه عنها الكونسنتريشن. ببقى لازم انا جايبه سوليوشن، اصل ده سوليوشن انا اللي حطاه، ببقى عارفه عنه الكونسنتريشن بتاعه. لو تفتكر الكونسنتريشن ده كان بيبقى عباره عن ايه؟ كان بيبقى عدد الموليكيولز تقريبا على الفوليوم. يعني انا كمان كاني عادد من دول. يعني انا لو انا عرفت الكونسنتريشن بتاعها اللي انا حاطه اصلا، وعرفت انا مدخله فوليوم قد ايه، يبقى كاني عرفت بدقه كام موليكيول داخل معايا، عرفت دي قد ايه، وبالتالي انا عرفت دي قد ايه برضه. تمام؟ طيب تعالى زي من الاول نتخيل. يعني انت دلوقتي بتحط الحاجه دي عشان تنقي لي الموليكيولز دي. المفروض ان انا بحطهم شويه بشويه لحد ما انقيهم كلهم، مش حابه اقل من كلهم، وفي نفس الوقت ما اعديش عليهم. ثواني نعم بنصور. في نفس الوقت انا عايز لما احط موليكيول لما احط الماده دي في نفس الوقت مش عايز الفوليوم اللي انا حاطه ده يبقى ازيد من دول. يعني عايز ان هو ينقيني دول بالظبط، لا ازيد ولا اقل. يعني الماده دي المفروض ان هي عماله تنزل واحده واحده. احط نقطه في الاول تاخد حبه قدها من الموليكيولز التانيين تنقيهم وتتفاعل معاهم وخلاص. نقطه وراها تاخد حبه تانيين تتفاعل معاهم، نقطه ثالثه تاخد حبه ثالثين وتتفاعل معاهم، لحد ما هوصل لنقطه معينه هي دي اخر نقطه في الحبه اللي انا منزلهم دول. هتاخد اخر حبه من دول، اخر حبه من الموليكيولز دي جوه. تمام؟ يبقى هي دي النقطه دي بالذات هسميها الاند بوينت للرياكشن ده، اللي انا نقيت بيها كل الموليكيولز اللي انا بدور عليها. يبقى دي الاند بوينت. تمام؟ طبعا ندي اسم لكل حاجه بقى من اللي احنا قلناها دي. اند بوينت دي يعني اللي انا خلصت عندها كل الموليكيولز اللي انا بدور عليها جوه. العمليه دي كلها اللي انا بنقي بيها موليكيولز دي اسمها التايتريشن. ده السوليوشن اللي جواه السبستنس اللي انا بدور عليها. الحاجه اللي انا بضيفها دي اسمها التايترنت، اللي انا ببقى عارف عنه الكونسنتريشن بتاعه، وبعد الرياكشن ما يخلص هكون عارف عنه كمان الفوليوم بتاعه، علشان في الاخر ابقى كاني عرفت الماده اللي انا بدور عليها جوه دي قد ايه. تمام؟ طيب تعالى بقى لكل حاجه من دول نديها ديفينيشن. التايتريشن اصلا يعني ايه؟ في اول حاجه للتايتريشن ده هنعرف عنه الديفينيشن بتاعه. مش التايتريشن دي حاجه انا بعد بيها كميه الموليكيولز اللي جوه، او بعد بيها كميه الحاجه اللي جوه. انا عايزه اعرف كم كده.
انا بعرف بيها كم، وبالتالي هي اسمها quantitative determination of a substance. الماده اللي انا بدور عليها quantitative determination of a substance occurs in a stepwise manner till reaching the end point. الend point اللي انا قلت لك عليها دي اللي هي النقطه الاخرانيه. يعني انا بعمل الرياكشن ده نقطه نقطه in a stepwise manner زي ما قلنا، in a stepwise لحد ما اوصل للنقطه الاخرانيه. طيب في نفس الوقت المفروض تعرف عنه البرنسبل بتاعه. الموضوع ده البرنسبل تحديدا بقى لازم تعرف عنه كل كلمه وقلناها ليه. اول حاجه احنا قلنا فوليومتريك اناليسيس. فوليومتريك ليه؟ لان انا بنزل وانا هعتمد في الاخر على فوليوم الحاجه اللي انا منزلاها دي. انا نزلت فوليوم قد ايه علشان يتفاعل مع الماده اللي جوه دي، وبدلاله الفوليوم اللي انا نزلته ده هعرف فيه جوه الماده اللي انا بدور عليها قد ايه. يبقى هو فوليومتريك اناليسيس. فوليومتريك اناليسيس based on measuring الفوليوم of solution. يبقى انا بعتمد في الاخر على ان انا اقيس الفوليوم بتاع الماده اللي انا ضفتها دي. measuring volume of solution of known concentration. عرفنا ان التايترنت اللي انا حاطاه ده انا عارف عنه concentration، عشان ابقى في الاخر بعد ما اخلص هبقى بدقه عرفت بالظبط في كام موليكيول دخل، يبقى في كام موليكيول من الماده اللي جوه، يبقى انا عرفت بدقه طول ما انا عارف الكونسنتريشن بتاعها. called الستاندرد او التايترنت. required to react quantitatively. يعني الفوليوم انا بقيس الفوليوم بتاع الجزء. على فكره انا مش بقيس الفوليوم بتاع كل الماده اللي انا جايباها، بقيس الفوليوم بتاع التايترنت اللي دخل في الرياكشن. يعني دول النقط اللي نزلت دي انا بقيس الفوليوم بتاعها. يبقى انا بعتمد في الطريقه كلها في التايتريشن كله ان انا اقيس النقط اللي انا نزلتها دي قد ايه لحد اخر نقطه كانوا كام. يبقى انا دخلت في الرياكشن ده فوليوم قد ايه، وبالتالي انا عرفت جوه قد ايه. يبقى تاني من الاول، يبقى هو فوليومتريك اناليسيس based on measuring volume of solution. اللي هو التايترنت، يعني بقيس الفوليوم بتاعه اللي هو اساسا اللي required to react quantitatively with the solution of the substance اللي انا بدور عليها to be analyzed which is of known volume. الفوليوم اللي انا عارفاه ده خد بالك هو فوليوم السوليوشن كله. يعني انا مش عارفه الفوليوم بتاع الماده اللي انا بدور عليها. لما بقول of known volume دي انا قصدي على السوليوشن ده. يعني انا هقول لك مثلا هنا دي هات لي 5 مللي مثلا من الجاستريك جوز. 5 مللي الجاستريك جوز دي بقى فيها انزيمز، فيها ميوسين، فيها الاسيدز اللي انا بدور عليها. المهم ان انا ببقى عارف الفوليوم ده كله، لكن مش دول، مش الفوليوم بتاع السبستنس نفسها. كده فاضل لنا شويه ديفينيشنز ثانيه. كده فاضل لنا الديفينيشن بتاع التايترنت. ايه هو التايترنت؟ اللي هي الماده اللي انا نزلتها دي هي solution of non concentration added during titration. فاضل لنا تعرف ايه هي الاند بوينت، اخر ديفينيشن. يبقى احنا دلوقتي عرفنا الديفينيشن بتاع التايتريشن بتاع التايتريشن والتايترنت. فاضل لك بس الاند بوينت. الاند بوينت دي هي البوينت اللي عندها لازم بيبقى اولا انت بتبقى عارف عنها ان هي دي البوينت اللي انا المفروض اوقف عندها الرياكشن. البوينت اللي انا ببقى عندها خلصت كل السبستنس اللي جوه، خلصتها ودخلتها كلها في الرياكشن ولا ازيد ولا اقل. بس في نفس الوقت انا لازم اعرفها. يعني النقطه دي يعني انا هعرف ازاي ان انا اوقف كده رياكشن او ان انا خلصت الماده دي كلها. يبقى الاند بوينت دي لازم يكون عندها يحصل لي تشينج انا اشوفه، مش عايز تشينج فيزيكال تشينج، يعني انا اقدر اشوفه بعيني. نوع التشينج اللي انا ممكن اعتمد عليه ده جوه التايتريشن عموما قد يكون حاجه من 3. قد يكون تشينج في كولر، قد يكون تشينج في بريسبيتيشن، قد يكون في الالكتريكال تشارج. طيب فاضل نقطه اخيره عن التايتريشن تعرفها، التايبس اوف تايتريشن. يعني انا بعتمد في التايتريشن كله انا بعتمد فيه على رياكشن يحصل بحيث ان انا انقي بيه سبستنس معينه جوه، واعتمد في الاخر في الريزلت بتاعتي على اني اعرف الفوليوم بتاع اللي انا نزلته قد ايه عشان اعرف كان فيه جوه الماده اللي انا بدور عليها قد ايه. بس برضو الرياكشن اللي بيحصل دوت عباره عن ايه؟ قال لك الرياكشن نفسه في منه 3 انواع انا ممكن اعتمد عليها، وبالتالي انا ممكن اخلي التايتريشن نفسه كانواع التايتريشن على حسب انواع الرياكشن. تايبس اوف تايتريشن في منه حاجه زي اللي انا هعتمد عليها النهارده اسيد بيس تايتريشن، عندي precipitation titration، عندي اخر نوع oxidation reduction. ده على حسب نوع الرياكشن اللي انا بعمله.
انا حاسه ان انا تهت كتير في النص وانا بتكلم، بس اتمنى ان هي تكون وصلت. معلش يعني لو محتاجين نقولها مره ثانيه بترتيب مش مشكله. طيب بعدين رياكشن خلاص. طيب تعالى بقى، احنا كده المفروض خلصنا كل الكلام عن التايتريشن نفسه. تعالى نطبق ده بقى جوه على الجاستريك جوز. يعني لو انا عايزه اعمل التايتريشن ده على الجاستريك جوز هعملها ازاي؟ هقول لك اول حاجه هات لي فوليوم نون اللي هو 5 مللي من الجاستريك جوز. دي بقى اللي جواها الحاجات الكتير، منها الحاجات اللي انا عايزه ادور عليها والحاجات اللي انا مش عايزه ادور عليها، الحاجات اللي هي انا. طب استنى، انا المفروض انا ايه الماده اللي انا عايزه ادور عليها اصلا؟ انا عايزه اعرف عايزه ادور على الاسيديتي. طيب انا مش اسيديتي دي من قدام اول ما بدانا قلت قسمنا اسيديتي لنوعين، ان كان في فري اسيديتي وكان في توتال اسيديتي. ماشي، ان كان في فري اسيديتي وتوتال اسيديتي. طيب انا عايزه ادور على الاثنين، خصوصا ان انا الفري اسيديتي دي تحديدا اقدر اوصل لها لوحدها هي الاول من غير ما دي تتدخل معايا خالص. هطلع الفري اسيديتي لوحدها الاول، اعمل الرياكشن معاها، وبعد كده اقوم بكمل بقى على بقيه الاسيديتي. طيب يعني انا دلوقتي بعمل الرياكشن ده على الجاستريك جوز. السوليوشن بتاعي دلوقتي هو الجاستريك جوز كله. طب السبستنس اللي انا بدور عليها هي الاسيدز، اللي هي هدور مره على الفري HCl وهدور مره على بقيه الاسيدز كلها. يبقى انا عرفت السوليوشن نفسه اللي انا بدور فيه، السبستنس، الماده اللي انا بضيفها او التايترنت اللي المفروض يتفاعل معاها. او خد بالك نوع الرياكشن اللي انا هعتمد عليه هنا اسيد بيز. طب انا اللي بدور عليها اسيد، يبقى انا هضيف البيز. التايترنت اللي انا هضيفه هو اللي اسمها دي على بعضه. هي ما تقوليش NaOH، قول لي 0.1 نورمال صوديوم هيدروكسيد. هي كده بتتقال على بعضها. تمام؟ يبقى انا المفروض ان انا هضيفها وهعمل نفس الطريقه، ان انا هضيفها نقطه. اول حاجه هتتفاعل معايا واللي انا هدور عليه في الاول هي الفري اسيدز او الفري HCl. يبقى انا بنزل نقطه هتخلص لي كل الفري HCl في الاول وتعمل لها نيوتراليزيشن. طب انت دلوقتي عارف ان انا لو عملت لها دي حاجه قلناها في الاول، لو انا عملت لها كلها نيوتراليزيشن يبقى انا شلت الاسيديتي بتاعتها. يبقى انا دلوقتي البي اتش بتاعي كان 1 هيوصل ل 3. يعني انا المفروض محتاج حاجه تنور لي عند البي اتش 3 ده عشان اعرف ان انا كده وصلت، ان انا عملت كل ايه ده؟ طب انا ما قلتش تمام. محتاج حاجه تنور هنا عند البي اتش 3 اعرف ان انا عملت رياكشن مع كل ال HCl. يعني انا وصلت للبي اتش 3. الحاجه اللي انا بضيفها دي علشان تعمل لي الكالر اسمها الانديكيتور. دي سبلمنتري كومباوند ما بيدخلش في تفاعل خالص. المفروض ان هو بيتغير في اللون مع تغير الكونسنتريشن بتاع حاجه معينه. هنا هيتغير اللون بتاعه مع تغيير البي اتش. ده كان تعريف الانديكيتور عموما. طيب انا محتاج انديكيتور ينور عند البي اتش 3. بعد كده هكمل برضو. لو انا وقفت عند كده وخدت الفوليوم اللي انا نزلته هنا يبقى انا تقريبا عرفت كده كوانتيتيشن، عملت كوانتيتيشن لكميه الفري HCl اللي جوه. بعد كده لو كملت الرياكشن بقى وفتحت تاني بقيت انزل نقطه لحد ما اعمل نيوتراليزيشن لكل الاسيدز بتاعتي، هوصل للبي اتش النيوترال اللي هو 8. هعرف ان انا عملت ان انا كده نقيت كل الاسيدز بقى اللي هو سواء كومبايند ال HCl الفري وال HCl الكومبايند والاورجانيك اسيدز كله. تمام؟ طيب ايه الانديكيتورز بتاعتي؟ ولازم نحاول لازم افهم الانديكيتور بتاعي الاول كده بقى. لازم افهم الانديكيتور بتاعي الاول عشان اعرف هوقف امتى الرياكشن. الانديكيتورز اللي انا هضيفها هنا انا محتاج 2، واحد ينور لي عند 3 وواحد ينور لي عند 8. اول واحد التوبفر، ده اللي المفروض مسؤول على ان هو يغير لي الكالر بتاعه عند 3. تاني واحد الفينول سليم بيغير لونه عند 8. افهم لي بقى التوبفر ده بيبقى عامل ازاي. التوبفر ده طول ما البي اتش بتاعك اقل من 3 بيبقى لونه بينك. اول ما اوصل ل3 يبقى لونه سلمون بينك. يبقى انا اول ما اوصل لسلمون بينك يبقى انا اللاند مارك بتاعتي جوه الرياكشن ده. انا اول ما اوصل لسلمون بينك يبقى انا كده عدلت كل الفري HCl. يبقى انا اوقف كده واخد الفوليوم اللي انا نزلته ده عشان ابقى عرفت بالظبط في كام كميه فري HCl جوه. طيب دي حاجه. بعد كده لو كملت فوق ال3
البي اتش بتاع البي اتش بقى فوق الثلاثه التوفر ده هيبقى لونه يلو. الفينولفتالين ده او الجندي صامن طول الرياكشن هو المفروض محطوط من الاول، بس هو طول ما البي اتش اقل من 8 بيبقى نو كلر، كلرلس. لو البي اتش وصل ل 8 هيغير لونه يبقى بينك. تمام؟ يبقى انت كده عرفت هتمشي ازاي. احط ال NaOH وصل البي اتش 3 يبقى انا عرفت كل الفري اتش سي ال، يبقى اخد الفوليوم كده، يبقى دي الان بوينت الاولانيه، ان بوينت الاولى هسميها اكس 1. ماشي حاضر. هسميها الاكس 1 الان بوينت. طب احنا كده عرفنا لها قيمه اللي هي الفوليوم اللي انا منزلاه ده. طب انا عايزه اعمل لها ديفينيشن الان بوينت الاولانيه دي هي نمبر اوف مليمترز. طيب خلاص مش مشكله، نمبر اوف مليمترز، يعني انا بعتمد برضو على فوليوم اوف مليمترز من الماده اللي انا ضايفاها اللي هي ال NaOH. بس ما تقوليش NaOH دي تاني، يعني انت قول لي 0.1 نورمال صوديوم هيدروكسيد، يتقال كده على بعضها. النمبر اوف مليمترز من الماده دي اللي required to react with all free HCl in 5 مللي جاستريك جوز. تمام؟ اللي انا بستخدمها. طيب المفروض ان انا كملت بعديها او مزوده البي اتش تاني لحد ما اوصل لحد البي اتش 8. التوفر ساعتها هينور عند 8، هيقول لي ان انا كده عدلت كل الاسيدز اللي جوه، يعني انا بقيت نيوترال خالص، بقيت عند 8 كل الاسيد، يعني انا كده عملت استيميشن للتوتال اسيديتي. يبقى دي الاند بوينت الثانيه، الديفينيشن بتاعها هي برضو النمبر اوف مليمترز من ال 0.1 نورمال هيدروكسيد اللي ريكواير تو رياكت with all acids in 5 مللي جاستريك جوز. تمام؟ طيب طيب انت اخر حاجه كنت عارفها ان انت عارف الان بوينت 1 والان بوينت 2. طيب انت كنت بتعمل اصلا التجربه ليه؟ علشان عايز تعمل لي استيميشن او تقول لي قيمه للفري اسيديتي، للاسيديتي نفسها سواء فري او توتال اسيديتي. يعني احنا في الاخر سواء فري او توتال اسيديتي انت كنت عايز تعمل لهم قيمه، عايز تعرف قيمه عشان تعرف اولا، يعني لو انا قدامي شخص انا عايز اعرف قيمه الجاستريك اسيديتي بتاعته سواء فري او توتال، عايز اعرف ان هو نورمال او مش نورمال، يبقى انا عايز اعرف لها قيمه وعايز اعمل لها كمان ديفينيشن. تمام؟ سواء قيمه او ديفينيشن انا هحتاج ان انا اعرفها. انت اخر حاجه تعرفها الان بوينت، يعني انت وقفت الرياكشن بتاعي. طيب احنا دلوقتي عايزين نعمل للفري اسيديتي او للاسيديتي كلها قيمه. القيمه دي انا محتاج لها وحده قياس، انا هعمل لها دلوقتي وحده قياس جديده. او ازاي تعمل لي قيمه الاسيديتي دي او تعبر لي عنها؟ انت ممكن تعبر لي عنها بانك تقول لي ان قيمه الجاستريك اسيديتي بتاعت الشخص ده هي الاسيديتي اللي قيمتها بتستهلك مني، او الاسيديتي اللي بتستهلك مني كميه قدرها قد كده من الصوديوم هيدروكسيد او من النورمال صوديوم هيدروكسيد او ال 0.1 اللي احنا بنقول عليه صوديوم هيدروكسيد. يعني بدل ما انت تكمل الرياكشن تاني، مش انا كده الرياكشن بتاعي دوت كوانتيتيف، وان انا ان كل كميه نزلتها من ال NaOH اخذت كميه ايكويفالنت ليها من الاسيدز. انا مش محتاجه اكمل، انا محتاج بس اعبر عنها بوحده قياس جديده ما تخلينيش اكمل اكتر من كده. تقول لي بس ان قيمه الجاستريك اسيديتي، يعني انا قدامي دول شخصين، قيمه الجاستريك بتاعت الشخص ده، قيمه الاسيديتي بتاعت الشخص ده اللي بتستهلك مني مقدار مثلا 13 مللي مثلا من الصوديوم هيدروكسيد، او بنعبر عنه، انا مش عايزه اقولها ناقصه، نورمال صوديوم هيدروكسيد. لكن دوت بتستهلك مني مثلا 50 حاجه زي كده. يعني دي كده انت كده عملت لها قيمه بان انت بس تقول لي انت استهلكت قيمه قد ايه. بس هل كده انا هقول لك ان الاسيديتي هي الان بوينت؟ لا، ما اقدرش اعمل قيمه وانا بقول ان الان بوينت دي كانت عباره عن قيمه ال NaOH اللي اتاخدت مني في 5 مللي. 5 مللي ده، ال 5 مللي دول اللي انا بعمل عليهم التجربه. انا مش هعمل تجربه في اكتر من كده، يعني انا مش هجيب كميه اكبر من كده اعمل عليها تجربه. لكن لو انا اعمل وحده قياس او عايزه اعبر لك فعلا عن قيمه تبقى موضوعيه بشكل كافي ان انا اقول عليها كوحده قياس، لازم على الاقل اقول ان انا بستهلك، يعني بدل 5 مللي دي، بدل لكل 5 مللي جاستريك جوز انا
بخليها لكل 100 مللي جاستريك جوز. تمام؟ يعني معنى كده ان انا سواء الفري سواء ال N.1 وال N.2 ممكن احرف التعريف بتاعهم شويه، ابقى طلعت التعريف للتوتال والفري اسيديتي. الفري والتوتال اسيديتي. يعني انا ممكن اعمل لها دلوقتي definition. الفري اسيديتي هيبقى ايه؟ هيبقى number of millimeters، برضه number of millimeters من الصوديوم هيدروكسيد، او قولها انت بقى على بعضها بقى 0.1 نورمال صوديوم هيدروكسيد اللي require to react or to neutralize، يعني all free HCl في 100 مللي في 100 مللي جاستريك جوز. يبقى هو نفس الديفينيشن بس خليتها 100 مللي. هنا كمان نفس الديفينيشن بس هخليهم مللي. ماشي. بس نفس القيمه سوري نفس التعريف بس هخليها برضو 100 مللي، نفس التعريف بتاع البوينت N.2 او الاكس 2 وهتخليها بس 100 مللي. تمام؟ طيب انت دلوقتي عملت لها ديفينيشن، انا بقى عايزاك تطلع لها قيمه. يعني لو قدامك مساله دلوقتي بيقول لك ان انت احتجت مثلا يعني انت دلوقتي قدامك مساله عملت في التجربه بتاعتك استهلكت منك الفوليوم بتاع الصوديوم هيدروكسيد قد ايه؟ استهلكت منك مثلا 10 مللي. انا عايزه اقول لك هات لي قيمه للفري اسيديتي على 10 مللي في الفري، يعني دي كاكس 1، يعني دي اكس 1 اللي طلعت. انا عايزه اقول لك دلوقتي هات لي الفري اسيديتي، قيمه للفري اسيديتي بتاعت الشخص ده كام؟ انا عايز كاني اشتغلت، يعني انا الفري اسيديتي هي انا عايزه اقول برضو نفس كميه الصوديوم هيدروكسيد، كميه الصوديوم هيدروكسيد اللي انا محتاجاها تعمل لي نيوتراليزيشن للاسيد اللي جوه 100 مللي. دي عامله لي نيوتراليزيشن دي في نفس الشخص ده، عامله لي نيوتراليزيشن ل 5 مللي بس. 5 مللي بس. انا كاني محتاج 20 ضعف الكميه دي، انا محتاجها تكون 100 مللي، يعني انا محتاجاهم 20 ضعف. يبقى من الاخر هضرب دي في 20. يعني انا بقول لك الفري اسيديتي كام؟ بتقول لي 10 في 20. او تاني يعني طريقه المقاس عشان برضه ما تتلخبطش، انا عندي 5 مللي جاستريك جوز بحتاج 10 مللي صوديوم هيدروكسيد عشان يعملوا لهم نيوتراليزيشن. يبقى لو 100 مللي يبقى كام هنا؟ برضه هتضربها كده، يبقى القيمه اللي عندك دي، القيمه اللي انت عايزها دي عباره عن 10 في 100 على 5 تبقى ضربت في 20. تمام؟ يبقى دي كده الطريقه اللي انت بتطلع بيها القيمه. برضه كذلك لو انا بقول لك هات لي التوتال اسيديتي، القيمه للتوتال اسيديتي بتاعت الشخص ده كام؟ القيمه للتوتال اسيديتي انت برضه هتاخد نفس القيمه بتاعت اكس 2 اللي طلعت لك وهتقوم ضاربها في 20 ويبقى انت كده خلصت. طيب احنا بقى عايزين، احنا كده خلاص خلصنا، عرفت كل حاجه عن الاستيميشن. طيب من الاخر برضه انت بتعمل التجربه دي وعايز تعرف الشخص ده نورمال ولا مش نورمال. عايز تعمل قيمه نورمال تبقى عارف ما يعني اللي يزيد عنها يبقى مش نورمال واللي يقل عنها نورمال. في تيست بنعمله بقى، هو ده اللي بنعمل بيه التستنج، بنعمل بيه اكزامينيشن يعني للشخص ده. التست ده اسمه فراكشنال تيست مين. البروسيجر بتاعته بالظبط، البروسيجر بتاعته بالظبط ان انا بيجي لي العيان صايم في الاول خالص مش واكل اي حاجه، انا بعمل له بقى استيميشن للجاستريك جوز بتاعتهم بنفس الطريقه، بعمل له تايتريشن يعني، وبطلع قيمه للفري وللتوتال. تمام؟ وبعملهم في كيرف. انا بشتغل دلوقتي انا عملت قيمه للفري والتوتال، هم بيقعوا غالبا من 120 و 30. تمام؟ وهو صايم في الاول، وبعد كده بتديله ميل ستاندرد. الميل دي 2 توست 2 كاب تي فيهم سكر بس ما فيهمش لبن. بعد كده بقى تفضل كل نص ساعه لمده ساعتين ونص بتعمل له تايتريشن تاني، تسحب 10 مللي من الصمت بتاعته عن طريق تيوب كده اسمها الرايل تيوب. تمام؟ المهم بقى بتكمل الكورس بتاعك بتلاقي النتيجه طلعت لك كده حاجه زي كده، يعني الكيرف نفسه معانا. لكن المهم ان المنظر دوت يعني دي قيمه نورمال. اي شخص بعد كده بقى بعمل له التيتريشن ده، برسم له الكيرف بتاعه بقارنه بده. طلع اسيد يبقى ده عنده هايبر اسيديتي، طلع اقل يبقى ده عنده هايبو اسيديتي، يعني الاسيديتي بتاعته اقل. طلع كده يبقى هو عنده اكلورو هايدر، يعني فاهم ان ما عندوش اسيديتي خالص. المهم بقى تعالى نانتربريت ليه كل حاجه من دول طلعت كده. يعني انا المفروض ان انا لما قست في الاول وهو صايم طلعت كده، لما انا اكلته بعد نص ساعه طلعت لي كده. على فكره دي كده البيك بعد 90 مينت
طيب يعني المفروض ان انا بعد نص ساعه من ان انا اكلته لقيتها قلت. طب قلت ليه؟ اعرف السبب ليه. علشان انا شربته الاول، يعني في دايليوشن حصل. الدايليوشن ده عن طريق ان انا شربته تي، وادي كانك عطيته ميه يعني. شربته تي، وعن طريق ان هو بلع برضه الصلايفه، عن طريق ان حصل يعني اول حاجه حصل دايليوشن، تاني حاجه انه حصل نيوتراليزيشن برضه لشويه من الاسيدز اللي موجوده عنده. نيوتراليزيشن عن طريق ال NaHCO3 اللي هو بلعه مع الصلايفه او بلعه مع النيوسن او لا كفايه. تمام، يبقى دول دي اسباب ان هو ليه قل. بعد كده هيبتدي يزيد. طب ليه زاد لحد ما وصل للبيك؟ علشان هنا حصل ستيميليشن خلاص، ستيميليشن للسيلز اللي بتعمل لي الاسيديتي، ستيميليشن كمان للبارايتال سيلز تحديدا يعني بتعمل لي HCl. بعد كده ابتدى يقل ليه؟ علشان اعرف برضه الاسباب. علشان ثلاث حاجات. حصل ايفاكويشن، لما حصل الايفاكويشن حصل ريجرج من الديودرم، حصل ايفاكويشن فالكونتنت حصل ريجرج فطلع حاجات الكالاين عملت النيوتراليزيشن للاسيد اللي جوه. في نفس الوقت ان السكريشن فيه بدا يقل، سكريشن قل. تمام. طيب فاضل لك بس تعرف ان هو الحالات الابنورمال ايه؟ ان يبقى عنده ان عنده يكون ال HCl عالي. امتى يكون عالي؟ او بلاش امتى يكون عالي، لما بلاقيه عالي يكون انديكيشن ايه؟ او بيكون مصحوب مع انهي ديزيز بالظبط؟ بيكون مصحوب غالبا مع الديودينال ألسرز. يعني ده كلو بالنسبه لي ان الشخص ده السيمتومز اللي قدامه دي، بطنه اللي وجعاه او اي حاجه، السيمتومز اللي معاه دي عباره، وفي نفس الوقت اكتشفت ان هو عنده HCl عالي، يبقى انا اكيد دوت بياكد لي ان هو عنده ديودينال ألسر. يبقى ده كلو بالنسبه لي ان انا عنده، ان الشخص ده عنده ديودينال ألسر. بيكون مصحوبه كمان جول بلادر ديزيزز. جول بلادر ديزيز، لانه الشخص ده لو عنده جول بلادر ديزيز يعني حاجه من الحاجات اللي كانت بتعمل له نيوتراليزيشن، حاجه من الحاجات اللي كانت بتعمل له اللي كانت بتعمل سكريشن الكالاين، وكان بيحصل له ريجرج، وكان بيساهم بشكل ما ان هو يظبط الاسيدتي قلت. طيب لو لقيت الHCl ده قلت، بلاش HCl اللي انا بقوله ده، الاسيد يعني الاسيدتي، تقريبا الحاله نفسها اسمها هايبر كلورهيدرا، انا نسيت بس مش مشكله يعني. هايبر كلورهيدرا وهايبو، لا هنا الهايبر، معلش يا جماعه وصل. وفي اكلورهيدرا ممكن الاقيه ليه قالب يقل معايا امتى؟ لو الشخص ده عنده جاستريك كارسينوما يعني التيشو، جزء كبير من التيشو اللي كان بيعمل لي الاسيد اصلا اتدمر راح، وبالتالي الاسيد هلاقيها قلت. ما عندوش اسيدتي خالص، دي تبقى مصحوبه ان الشخص ده عنده بيرنيشس انيميا. يعني عنده البي12 تقريبا قالب. الشخص ده بيبقى عنده البي12 ده تحديدا كان بيشارك في سيل ريجنريشن، فالستومك ساعتها بيبقى مسؤول اصلا، بيبقى بيشتغل معانا في السيل ديفيجن، وبالتالي الريجنريشن بيبقى قالل شويه في الستومك، وبالتالي ممكن يوصل لمرحله انه مفيش خالص اسيد عمل او في اتروفي فيها كلها، وبالتالي ما بقاش يبقى ما عندوش اسمه ايه، ما عندوش اسيد. ماشي فاهم. المهم ان كده السكشن الاولاني خالص الحمد لله. يلا بقى ندخل في السكشن الثاني. السكشن الثاني اصغر بكتير، بنتكلم فيه على الاميليز. طيب السكشن الثاني بقى بنتكلم فيه عن الاميليز. برضو في الاول خالص معلومات جنرال عنه. هو الاول هيدروليز انزيم، يعني بيعمل هيدروليسيس، يعني بيكسر حاجه بانه يضيف موليكيول اوف ووتر. تاني حاجه نوع الرابطه اللي بيكسرها الفا 14، وبالتالي ما بيكسرش الفا 16 خالص. الفا 14 دي سواء بقى البولي ساكرايد اللي هو بيكسره ده كان سواء كان برانشز، سواء البولي ساكرايد نفسه كان فيه برانشز، بس هو هينقي الرابطه اللي هو عايزها دي اللي هو الفا 14 يكسرها، بس مش هيجي جنب الفا 16 او لو كان مش برانشز. تمام. في نقطه عايزين نسيبها دلوقتي، هو نفسه من ضمن الكونتنت بتاعه ان هو جواه كالسيوم، يبقى بنعتبره كالسيوم ميتالو انزيم. الكالسيوم ميتالو انزيم ده يعني هو بيحتاج الكالسيوم علشان يشتغل، وخلي النقطه دي دلوقتي هنضيف عليها نقطه في الاخر. تمام. التايبس بتاعته هو في زي ما انت عارف ان الاميليز في منه اثنين. في اميليز بتعمله سليفري جلاندز، يبقى في عندي اس اميليز اللي هو سليفري اميليز، وبانكرياتيك اميليز
اميليز عاملاه البنكرياس. طيب تاني حاجه السايتس اللي انا ممكن الاقيه فين، هو موجود فين؟ موجود في الاورجنز اللي بتصنعه. يعني مثلا السليفري جلاند، وده مكتوب جنبها كده في الباوربوينت بتاع الكليه ان هو ان دي فيها الجريتست كونسنتريشن، موجوده في البنكرياس. ممكن الاقيها كمان، يبقى انا لقيتها في السليفري جلاند، في السليفري جلاند البنكرياس. تالت حاجه في البلازما، لقيناها في البلازما، وهي دي اللي هنكمل عليها شغل النهارده على فكره، دي اهم حاجه النهارده. رابع حاجه انا بلاقيه برضو في اليورين. ده الانزيم الوحيد اللي بلاقيه في اليورين. خامس حاجه ان انا ممكن الاقيه بقى في اورجانز غريبه بقى، يعني اورجانز مش السايت بتاعته بس هي موجود جواها برضه. الاورجانز غالبا هي بتبقى مثلا، خلينا نقول على طول الفالوبيان تيوب، الاوفري، التستس، اللنج، هنحتاجها برضه نوعا ما. طيب انا قلت ان هو موجود في البلازما، انا بقى محتاجه ديت في ايه؟ انه طول ما هو موجود في البلازما كده انا ممكن اقيسه جوه البلازما. لو زي هو الكميه بتاعته في البلازما دي هي كونستنت، اي نعم هي لو بس كونستنت، تمام؟ المفروض ان انا اعرفها هي كام، وبالتالي اعرف امتى تزيد وبتزيد، لما تزيد كده يبقى انتي ديزيز، وامتى تقل. يعني لازم اعرف قيمه الكونستنت ده، واعرف امتى تزيد عنه امتى تقل عنه. طيب احنا دلوقتي عايزين نشوف هو النقطه بقى اللي فاضيه اللي انا سبتها في الاول دي، هي كانت عباره عن البي اتش اللي بيشتغل فيها جوه البلازما. البي اتش بتاعته جوه البلازما كانت ما بين 6، البي اتش اللي بيشتغل جواها في البلازما من 6 من 6 من 6.9 ل 7، تمام؟ طيب دي البي اتش اللي هو بيشتغل فيها. هو بقى في البلازما. امتى بقى يزيد؟ ايه الامراض اللي ممكن تخلي الاميليز يزيد جوه البلازما؟ شوف يا سيدي، لو كان اول حاجه، اول سبب واكبر سبب والاكثر ان هو فريكوينت، ان اكتر سبب فريكوينت ان يبقى فيه انفلاميشن في الاورجنز اللي بتصنعه، يبقى فيه مثلا انفلاميشن في السليفري جلاند، او لو في اكيوت بانكرياتايتس، ماشي. تاني سبب ممكن يكون حاجات في اورجنز ثانيه، امراض في اورجنز ثانيه مش اللي بتصنعه، وفي نفس الوقت هو مش موجود جواها، بس هي حاجه زي مثلا ايه؟ يعني انا عندي بقول لك ان ادي البنكرياس، وادي هو بيبقى سكريتد من هنا، ودي الجول بلادر، هما الاثنين بيدخلوا هنا وبعد كده بتعدي تفتح في الديودنم. طيب يعني مثلا لو في، يعني امثله على الحاجات الثانيه اللي هو بيقول لك دي، لو عنده كوليسيستايتس هنا اكيد حاجه هتطول برده البنكرياس وبالتالي هيزيد. يبقى انا عندي لو عنده كوليسيستايتس ما علينا، لو عنده لو عنده intestinal obstruction. ثالث حاجه لو حاجه في الاورجنز اللي هو موجود جواها، بمعنى ان هم لو بوظوا ابتدى يطلع كتير في البلاد، زي مثلا انه يكون في اكتوبيك بريجنسي في الفالوبيان تيوب. الفالوبيان تيوب اصلا كان فيها اصلا اسمه ايه، كان فيها اصلا اميليز، وبالتالي لما يكبر فيها اي حاجه لو يحصل فيها مرض بالتالي هيزيد. لو في اوفيريان تيومر، لاحظ ان هم غالبا حاجات جينيتو يورينري، تمام؟ ودي كانت حاجات في الابدومين عموما، مش في الاورجنز اللي هي بتصنعه، ومش في الاورجنز اللي هو بيبقى موجود فيه. طيب حاجه كده جايه ايه؟ طيب انا عايز بقى اقيسه جوه البلاد، عشان اعرف هو كان نورمال ولا لا. هقول لك ان انا بعتمد على طريقه الكالوريمتر اللي انا متعود عليها، يعني انا هعتمد على كالوري. طيب سيبك برضو من الكلام عموما، تعالى نقول حاجه كده على جنب. لو انا عندي تيوب حاطط فيها ستارش، حطيت عليها ده، يعني ده ستارش، وحطيت عليها ايودين. الستارش بيعمل لون ازرق مع الايودين، تمام؟ طيب انا عايز اقول لك بقى الاميليز بيعمل ايه؟ الاميليز انزيم بيكسر الستارش اللي هو بيدي لون ازرق الى برودكتس ثانيه بتعمل لون كلر ويز ستارش. يعني بمعنى اخر ان انا هعتمد في الكالوريمتر بتاعي على ايه، او هجيب الكلر بتاعي منين؟ ان انا جايب تيوب، 2 تيوب، الاثنين فيهم نفس الكميه من الستارش، تمام؟ نفس كميه الستارش،
انا هضيف عليها الاميليز، واحده منهم هضيف عليها الاميليز اللي بيعمل الرياكشن. ماشي. وحاطط انا الايودين هنا وهنا، يعني المفروض ان في الاثنين اللون الازرق. دي فيها اللون الازرق الكامل اللي كان المفروض نفس كميه الستارش ده تعملها، الازرق الحقيقي. تمام، ده فيها الازرق الحقيقي. دي بقى عليها الاميليز اللي المفروض هيكسرها وهيقلل الزرقه بتاعتها دي بان هو يكسر ويعمل البرودكتس بتاعته. طيب انا بقى يعني المفروض يعني كده من اللي احنا قلناه ده استنتجنا ايه؟ انه اللي لونه اغمق معناها انه في اميليز اقل، يعني كل ما الاميليز يكتر كل ما اللون يقل. تمام، يبقى انا بالكالوريمتري ممكن اطلع قيمه للابزوربنس، جوه الكالوريمتري ده، وبالتالي اطلع قيمه للاميليز. النورمال فاليو اللي المفروض تطلع لي كل مره، المفروض تطلع لي يعني في الشخص النورمال من 70 ل 340 يونت بير لتر. تمام. طيب كده فاضل لنا ايه؟ الايكويشن اللي انا بشتغل عليها اصلا ان انا بجيب الابسوربنس ده اسمه، ده نفسه الحاجه اللي انا بخليها الحقيقيه دي اللي انا ما حطيتش عليها الستاندرد، ما حطيتش عليها الاميليز، بسميها ستاندرد او بسميها بلانك. تمام، ودي السامبل. يبقى انا بجيب الابسوربنس بتاع البلانك ناقص الابسوربنس بتاع الاميليز بتاع السامبل على الابسوربنس بتاع البلانك تاني. يبقى انا دي حطيتها فوق وتحت، دي حطيتها مره واحده بس، حطيتها بعد الناقص كمان، واضربها في الرقم اللي هو الكونستنت بتاعنا، هو تقريبا 1480 حاجه زي كده، بس استنى اتاكد من البتاع. طيب 1480 فعلا. طيب طيب خلاص. المهم احنا كده قلنا الطريقه بتاعته عموما. انت يهمك من البتاعه دي كلها انك تطبق الايكويشن دي صح وخلاص. طيب في كام معلومه نظري كده عن الاميليز عموما، ان انت ممكن تستخدم كميته في البلاد دي انك تعمل دايجنوزز. يعني لو عندك البنكرياتيك اميليز عالي، ده معناها او ده يعني اكيوريت انديكيشن ان الشخص ده عنده اكيوت بنكرياتايتس. تمام. حاجات تانية من اللي بستخدمها في البنكرياتيك ديزيزز غير البنكرياتيك اميليز، اللايبيز انزيم والتريبسين، وهو البنكرياتيك اميليز ده. طيب في الاطفال انا هلجأ بقى لده بدل ده، علشان الطفل عموما طول ما هو ما قبل 5 سنين بيبقى الكميه بتاعته مش شبه الادلت،